السلام عليكم، نتوما في ال tutoriel الخامس واقيلا ديال الخامس ديال langage C. في ال tutoriel ان شاء الله غادي نهضر على الجملة ديال switch. هي تقريبا نفس الخدمة ديال if، نفس ال principe، ولكن تتساعد بزاف، هي تستعمل كتر تقريبا. هاد الجملة switch شنو هي؟ زعما هي switch هي اختار ما بين بزاف ديال les cas. حنا اللي تنعطيو les cas اللي كاينين، اللي ممكن يكون في ديك ال variable. اول حاجة غادي نكتب الجمله، la forme ديالها كيفاش تكتب. switch هكا تتكتب la variable الوسط هنايا، كما غنستعمل هادي. هذا غير commentaire، الا ما عرفتش شنو هما les commentaires شوفوا ال tutoriel اللي قبل. غادي نحيدو لانه اعتبر لي القوس حتى هو commentaire. المهم غادي ندير قوس هنايا ما بين هاد جوج تاع الاقواس. هادي هي الجملة تاع switch. هنا فين تكتب داكشي، تكتبوا les cas، تنكتبوا case par exemple واحد، الا كانت مثلا هاد ال variable اللي غنكتبو هنايا تساوي واحد، ها اشنو دير؟ code pour واحد غادي دير المهم غادي دير هادشي اللي كاين هنا. الى le cas الثاني par exemple غادي نكوبي هادي ونكوليها بحال هكا. cas جوج جوج ثلاثة ثلاثة. هادشي تيعني هو على ان الا كانت تساوي هاد ال variable اللي حطينا هنايا، مثلا غنكري variable باش ما تخلطش عليكم الامور، غنكري entier غنسميها مثلا a، وغادي نديرها تساوي مثلا الجوج ولا par exemple جوج. الا غنديرها هنايا، هي هادي اللي تيقلب. الا درتي switch a زعما غادي يقلب la variable a، وغادي يجي يقلب في les cas اللي عنده. غادي يجي غادي يقلب الا كانت a تساوي واحد، ها اشنو غدير؟ الا كانت a تساوي جوج، ها اشنو غدير؟ الا كانت a تساوي ثلاثة، ها اشنو غدير؟ وإلا ما كانتش تتساوي حتى حاجة من هاد الشيء هذا اللي كتبنا لهم، ما كانتش تساوي لا واحد لا جوج لا ثلاثة، تنكتبو default، زعما par défaut اشنا هو ال message اللي تيتافيشا. نديرو هنايا code par. المهم الكود اللي الجملة اللي تتكتب الا ما كانش حتى حاله من هادشي. هنايا اشنو خصنا؟ كاين مثلا باش الا كانوا بزاف ديال les cas هنايا بزاف، يمكننا نبقاو نكتبوا cas واحد، cas جوج، cas ثلاثة، cas ثلاثة، cas أربعة، cas خمسة. المهم تيبقاو بزاف ديال les cas. يمكن هو اش تيدير؟ تيجي تيقلب، تيلقى a تتساوي لجوج، وتيجي تينفذ هذا الكود وتيبقى يقلب في les cas، واخا ما عنده ما يدير بهم تيبقى يقلب في les cas. داكشي علاش نزيدو واحد الجملة هنايا تتسمى break. break زعما صافي، الا لقيتي le cas صافي تتوقف هنايا، ما تتبقاش تكمل تقلب les cas الاخرين، راه ما غتلقاش حتى حاجة اخرى سميتها جوج. هذا هو الخدمة ديال هاد break، وتنزيدوها في كلشي، في كاع هاد البلايص هادو نزيدوها كاع في les cas. الا بغيتي تزيدها حتى في ال default حتى هي زيدها، ما بغيتيش ما تزيدهاش، لانه اصلا في ال default تيكون راجع الاخرانية كاع، ماشي مشكل الا ما بغيتيش تزيدها. انا تنفضل انني نزيدها. اذا دابا اشنو درنا؟ غندير print f a تساوي واحد. غنكوبي هادي، ما فيها ما يبقى يعاود فيها. غندير هنا هادو، غنكوبيها، غنحيد هاد ال commentaire، غنحيد، غندير هادي، غندير هنا جوج، هنا ثلاثة، هنا n، زعما تساوي شي حاجة أخرى من غير واحد ولا جوج ولا ثلاثة. اذا غن exécuter ال programme. هنا عندنا a تساوي 2، من المفروض انه خصو afficher a تساوي 2. غندير slash n باش يرجع للسطر هادو الاخرين. غنجي لهنايا غندير compile and run. كما تشوفوا a تساوي 2. غادي نجي غنبدل a، غادي نديرها تساوي مثلا 1، نعاود a تساوي 1. الا درتها مثلا 5 غادي يجي يقلب ما غيلقاش من بين les cas اللي عطيتو غادي ما غيلقاش 5، غادي afficher لنا تساوي 1 كما تشوفوا هنايا. الى عطيتو مثلا 7 نفس الحالة. اذا ال tutorial الجاي ان شاء الله غادي نكملو. ما تنساوش تابوناو، ما تنساوش تزيدو t'ajouter des commentaires.